Arrangement بالتفاح اليوم موضوعنا ب tips. بدنا نعمل هيدا الشيء هون، بدي اعلمكم كيف لما التفاح كمان يغير لون. بدنا نستعمل acide citrique. Ça va؟ كيفك رزق؟ منيح؟ عم سلم عليه لانه من الصبح عم نركض، ما صار لي وقت سلم. بدنا نجيب vase بهالشكل وبدنا نجيب التفاح ونقصقص التفاح الاثنين. بدي اعمل ال arrangement الثاني لون اخضر. هيك. ومنتابع لفوق. كتير هينة قصتنا. Voilà، بعد بدنا شوي. بنحطهم لميلة برا بهالشكل. بعد كم وحدة؟ هي هون وحدة صغيرة تانية. Voilà، خلصنا. شوية acide citrique. نرجع نزيد المي. خلص وقتنا. Voilà، فينا نحطهم بهالشكل على الطاولة، أو كمان جبت معي زهور فينا نشكشك فيهم بهالشكل. Voilà. ب5 دقايق عملنا centre de table مهضوم. وهيدا كان ال tip لليوم. أنا برجع بشوفكم حوالي الساعة 11 بفقرة animals مع كلبة كتير مهضومة اسمها جين. À tout à l'heure.